السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة محمد آدم. جينا لكم فيديو جديد. حبيت ندير شوية dédicace، بصح ماشي قدام طوموبيلات، حبيت ندير لكم هنايا قدام هذه البلاصة. بداوها جديدة، داروها جديدة خوتي. الصاله تاعي هاي ليك هيك كاع مع الطرف هذيك اللي تبان لكم بيضة هاي ليك. والله غير جبت حوايج تاع les entraînements، جبت كل شيء، زعما قلت ندخل نونطريني شوية ونصور لكم شوية. والله يا غير الكوستو غير ما كاين، ما عنديش الكوستو كاع. هذه la crèche جديدة ثاني داروها. شوفوا خاوتي، شوف ال terrain هنايا تاع football، hand اللي حب، basket ثاني راك تشوفوا فيها من الفوق. تينيس الطاولة هاي قدامكم اذا راك تشوفوا فيها. واحد ما يونطريني واحد ما يلعب، ما عندهمش الوقت الناس. كي كنت نقول لكم دائما خاوتي، دائما نقول لكم باللي الناس ما عندهاش الوقت. شوف terrain قد الدنيا، ما عندهمش الناس الوقت باش يجي يدير sport. الناس تخدم هنا وهنا، يدوك حي يطلقوك ميت. ها la crèche هنايا وليك وين يتسلقوا خاوتي، راكو فاهمين. قلت لكم الناس هنايا خاوتي موفرين لهم كلش، بصح هو من الله غالب الخدمة بزاف، ما تنجمش تخدم، ما تنجمش تجي هنايا. كاين اللي راه يدير sport، ماشي معناتها ما يديروش، يديروا الناس sport وكاع، وكل واحد واش يحب. كاين اللي يحب ال football داخل في l'équipe، وكاين اللي يحب يونطريني musculation هاو يونطريني. بصح c'est-à-dire هما وهاو ال terrain واحد اخر professionnel كبير تاع l'équipe، راك تشوفوا في خاوتي مور هادو الناس. المهم حبيت برك نقول لكم باللي هما يوفروا لهم اكثر من عدد الناس هنايا. وين نعيش هنايا كاين 48,000 نسمه، كاين اكثر من 25 ستاد. خلينا من الصغار هذوك، انا نحكوا الكبار، كاين 25 ستاد ولا لا. وهما بطبيعتهم déjà قلت لكم اللي يونطريني باين يونطريني. وكيما دوكا في الالمان في هذا الوقت تاع décembre janvier février ما يونطرينيوش برا، كي الدراري الصغار كي الكبار يونطرينيو كاع لداخل الصاله، راكم فاهمين خاوتي. المهم هما قريب 90 مليون نسمه، 82 مليون نسمه plus 8 ملايين تاع اجانب، راهم قريب 90 مليون نسمه. وخطرات ما تلقاش الناس برا، وخطرات كاين خاوتي قلت لك خطرات. وحنايا حنا الله يبارك 40 مليون، منين تروح تلقانا الله يبارك. المهم هالك هنا الدراري وين يجوا يلعبوا كاع. وهذه la crèche هذه اللي قلت لكم عليها. المهم حبيت ندير لكم dédicace، بصح كاين بزاف الناس اللي دومونداو لي درنا dédicace قدام طوموبيل فلانيه، قدام طوموبيل فلانيه. الله غالب خطرات خاوتي ما يكونش عندي الوقت وما عنديش. انا اللي كيما اليوم شوية تنخنقت في الدار، خدمت الصباح جيت رقدت شوية، خرجت بقى نص ساعة ولا ياذن المغرب. ايا حبيت نتمشى شوية، يا قلت والله غير نصور خاوتي شوية وندير dédicace. وشنو ثاني، هذه هي وهذا هو خاوتي. حبيت برك نصوركم شوية تفواياجيو معايا، تشوفوا وين نسكن انايا وتعرفوا البلاصة. كاين هذيك البلاصة هذيك ثاني شابه، دوكا نوصلوا ليها ونكاميري لكم فيها خاوتي. صلوا على رسول الله وضربوا ال like صديقي، دعم خوك في الفيسبوك ثاني، دعمونا في الصفحة، في صفحة الفيسبوك خاوتي، ماشي في ال profil، في صفحة الفيسبوك تقدروا تشتركوا فيهم في زوج وباش يوصلكم كل جديد. واللي عنده صحابه ثاني يقول لهم عليهم، اللي هو مشترك معنا يزيد يقول لصحابه. ربي يحفظكم ان شاء الله. هاي كاين هذه البلاصة تشوفوا فيها يونطريني ودايرين فيها اللي يحب يونطريني برا ولا ماشي مسجل في القاعة تاع كمال الاجسام ولا يجي يونطريني هنايا. الشيخ هذاك راه حب يلعب بهذيك، والله غير نسيتها واش يقولوا لها، يوقف فيها ويلعب بها، راح يتردخ حبيبنا على حساب الشوفه. او وقف يا خلا دار امك دوك. المهم كاين طفل هنا ما كاميريواش parce que interdit في اليوتيوب. المهم شوية اذا نعاود نوليو لكم خاوتي. ولا نخليكم مع هذا المنظر. ها الناس تتسلق ثاني ليك يا حبيبي يا الله. شوية نعاود نقول لكم خاوتي، عاودنا ولينا لكم خاوتي، جينا لكم البلاصة هذيكم قلت لكم كاين les entraînements، راك تشوفوا دايرينهم لهنايا. حتى les mouvements اللي ما يعرفش les mouvements هام ليك، parce que هذه الكحله هذه اللي راه رافدها هذا السيد، هاي ليك كاين ثلاثة، كاين ثلاثة، كاين اللي كاين تاع كيلو، كاين تاع 2 كيلو، كاين تاع 3 كيلو. تونطريني بهم. شوف الدراري يجوا يديروا رجليهم من الفوق، فاهمي؟ تضرب بها ال biceps ولا تضرب بها triceps، طلعها الفوق تضرب بها épaule. هنا ثاني هنا يوروا لكم خاوتي هنايا هنا واش لازم في هذه الشبكة اللي راهي مورايا. دوكا نوريها لكم كي يروحوا. مانيش حاب نصورهم parce que كاين ناس ما تحبش تصور، من حقها، كيما انا ثاني ما نحبش نتصور. هام لك خاوتي هنايا هذه تاع هنا تضرب بها، تشوفوا هذه ال côté وين كاين الحموريه، هي ال mouvement مع الحموريه هذه ضرب بها jambes، هذه ضرب بها pectoraux وشوية ال épaules والى اخره. هذه mollets، هذه biceps، triceps، وهذوك الاخرين. اكو فاهمين خاوتي؟ صلى على رسول الله وضرب ال like. كاين هذه خاوتي تجي هنايا وتنقز لهنا ومن بعد تنقز للهي، راكو فاهمين؟ شغل دير la souplesse ولا تجي تونطريني فيها هنايا هنايا، راكو فاهمين؟ تخدم على روحك. كاين هنا ثاني يوريو لكم خاوتي، هاليك يوري لك كيفاش تونطريني، كيفاش دير، كيفاش. راك تشوف هذيك اللي كنت نقز فيها انايا، هذيك دا تونطريني هذيك. وكاين app طلعوا او كاتبين لك هنا في التفاحة، معناتها في لا لا في جوجل بلاي، وثاني تقدر تطلعه في التليفون تاعك وتجي تسكاني لهيك يخرج لك ال programme. راكم فاهمين؟ هاي لك هذيك الشبكة اللي قلت لكم عليها، كاين هذه تونطريني فيها الفوق، وكاينين هذوك اللي راه يلعب فيهم الطفل، هذوك شغل des cordettes وتقدر تونطريني بهم. المهم خاوتي حبيت نوري لكم هذا شوية، راني حاب ندير لكم dédicace، بصح بلاصة ماهيش تبان باللي شغل شابه بزاف بزاف، راكم فاهمين خاوتي؟ بصح معليش ندير لكم dédicace. نتوما كاين ناس ما شاء الله ربي يحفظهم، دائما يقولوا لي ديرنا يا هذه خطره ان شاء الله باذن الله يا ربي يا الحنين، باذن الله ندير لكم هنا. هذا خاوتي فؤاد قرقور من سطيف، تحياتي ليك والناس سطيف، عيسان محمد والناس السوقر، لا لا عيسان محمد وناس السوقر، خلا بالي عيسان. هذا علي الجابون، علي الجابون قال لي قدير لي قدام الارويت طونوبيل يا خويا، والله غير سامع لي مانيش قادر، بصح كي نروح اذا زدت فكرتك نكذبك ان شاء الله. كاين عبدو وناس سكيكدا، ونا خويا سكيكدا شابه وناس ثاني شابين، دحو والناس وناس معسكر، اسماعيل تابليت. وهذا قال لي خويا، قال لي في خاطر ناس عنابه وشاويه يا خويا، وتحيا الشاويه وتحيا القبايل وتحيا بني مزاب وتحيا خاوتنا كاع في الجزائر، ومن رقم واحد الولاية رقم واحد الولاية رقم 49 48 داخل الجزائر، و49 مارسي تاعنا. اسماعيل قلنا ابراهيم نبيل، ابراهيمي نبيل قال لي قدام فافيك سيريسات، سامحني خويا الله غالب. المرة الجاية. عبد الغني عين الطلبة، حمزة بيبو، حمزة بيبو ناس قسنطينه، هي قسنطينه الزينة، بلاد الجسور المعلقة. كاين هذا خاوتي واسمه ارجون رزاق الزعلاني، رزاق الزعلاني من بوعاتي ولاية قالمه. هذا خاوتي ناس ملاح. كيف ناس ملاح؟ والله غير مسكين عرضني لعرسو، عرسو في فيفري، ادعوا معاه ان شاء الله ربي يفتح عليه ويرزقه الزوجة الصالحة ان شاء الله. قال لي دير لي قدام جولف 7، لا غالب درت لك قدام ستاد 100 متر. المهم خويا رزاق، خويا واش نقول لك، مبروك عليك à l'avance. لو كان نكون في البلاد راني نكتب لك، راني نجي نشوف خويا انا، parce que راني حاب اذا هبطت للبلاد هذه خطره راني حاب نضرب دوره tournée كبيرة، حاب ندير يا الشرق يا الغرب، نشوف. على كل حال beaucoup plus الشرق راني حاب ندير، parce que راني حاب نروح لتيمقاد، راني حاب نروح للبلايص، حاب نشوف صحابي في عين مليله. المهم ربي يحفظكم كاع. وكاين واحد اسمه ضياء ابو عشا قال لي قدام جولف 4، يا خويا راني درت لك قدام 100 متر gazon، 100 متر، 120 متر، مولوديه d'Alger ما تكسبهاش. المهم تحياتنا المولوديه، مولوديه الجزائر امسية. وخويا واش نقول لكم، وتحية الاتحاد العاصمة هذو. وكاين خويا beaucoup plus واحد قال لي دير الاتحاد العاصمة، قلتها من راسي بصح مولوديه، قال لي واحد قال لي قول تحية للمولوديه d'Alger امسية. وعندي صاحبي واحد خويا مهبول اتحاد، مهبول مولوديه الجزائر، مهبول مولوديه، مهبول اقسم بالله ملي كنا نقراو في ال lycée، واسمه احمد عادر. تحياتي لك خويا احمد وليد القصبة، قرينا كيف كيف. راني نقول لك يهرب من l'école ويروح، وقرا وجاب الباك وجاب la licence وراه يخدم وبيخر، ومازال دوك تزوج وبزوج ولادو، ومازال ولادو مولوديه وسطاد. ربي يحفظك ان شاء الله خويا احمد، والتحيه مولوديه خويا العزيز. مولوديه يا محينك اقدم فريق في الجزائر، معناتها لازم بالسيف تقادروا. تحية لكم كاع خواتي ناس مولوديه، وتحية لكم كاع ثاني خواتي تاع اتحاد العاصمة و les équipes الاخرين كاع، ثاني الحراش اتحاد الياساماش، ربي يحفظكم ثاني. ومن بعد les équipes الاخرين كاع نسال عليهم، وربي يحفظكم كاع. تحية لكم منا، وتحية بلادي 1 2 3 viva l'Algérie، ونحبكم بزاف. صلوا على رسول الله، هو اللي يشفع فيكم. نهار هنايا في الدنيا، نهار اللي تحصل خاوتي، نهار اللي تحصل تلقى صحابك، تلقى صاحبك، تلقى يمكن تلقى غير واحد ولا زوج من صحابك، راك فاهم، باش يسلكك انت يوم القيامة. نهار تكون حاصل ما يسلكك غير واحد، يسلكك النبي عليه الصلاة والسلام. صلوا عليه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد العالمين. ربي يحفظكم، تهلاو في روحكم، نحبكم بزاف. اضرب الله خويا العزيز، والسلام عليكم.